السلام عليكم. اليوم غادي ندير معكم الغريبة البهله بالطريقة ديالي. درتها انا miniature، درتها صغيره. المقادير ديالنا: 550 غرام دقيق، 125 غرام سكر سنيده، 100 غرام الزنجلان، 100 غرام اللوز، معلقه صغيرة ديال السمن الحار، جوج خمارات، معلقه ديال القرفه، الفانيلا، الملحه، معلقه صغيرة ديال الخميره الفوريه، كاس عنبة زبدة وكاس عنبة زيت. كلشي المكونات غادي نخلطهم: الزيت، الزبده، السكر glacé، الزنجلان، الملحه، ال vanille، السمن الحار واللوز، يعني كلشي، الدقيق والخميره الفورية والخميره الكيماويه. نخلط، الا ما قدنيش داك الزيت نعاود نزيد واحد نص كاس ديال العنبه، وخصني نحصل على هذا القوام. كندير فيهم 10 غرام وكان نقادهم بهذه الطريقة ونديرهم في الفران على 180 درجه مده 15 حتى 18 دقيقه، وهانتوما النتيجه.